إبراهيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد بن عبد الله نبي الأمين. أما بعد يا أحباب، نقدم لكم نشيد صديق الحاسوب بطريقة فنية مع المبدعان سارة وأحمد. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي. ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان. ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان. يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد. يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد. يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل. يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل. لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو. لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو. ولأني طفل موهوب، سأظل صديق الحاسوب. ولأني طفل موهوب، سأظل صديق الحاسوب. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي. ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان. ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان. يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد. يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد. يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل. يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل. لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو. لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو. ولأني طفل موهوب، سأظل صديق الحاسوب. ولأني طفل موهوب، سأظل صديق الحاسوب. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي. ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان. ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان. يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد. يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد. يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل. يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل. لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو. لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو. ولأني طفل موهوب، سأظل صديق الحاسوب. ولأني طفل موهوب، سأظل صديق الحاسوب. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي. ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان. يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد. يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل. لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو. ولأني طفل موهوب، سأظل سأظل صديق صديق الحاسوب. يرشدني يدلني، يغفل يهمل يسهو ينسى. في الختام، لا تنسى اللايك والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.